عايزة أقرأ عشان أشوف حضراتكم جميعا. السلام عليكم. شكرا للدعوة الكريمة من الأستاذة غادة صلاح الدين، وشكرا لتحياتي للمنصة الصغيرة والمنصة الكبيرة. حافظ بيقول: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي. في إحدى قصائدي استخدمت كلمة كربون، واستخدمت هذه الكلمة في الشعر، فكتبت قصيدة كاملة بعنوان كربون. أنا هستأذن حضراتكم، أنا عادة أتوقف حتى تهدأ القاعة تماما. سيدتي أنا معكم، سأنتظر. كربون. بكى الكربون من ظلم القوافي، أتنفضه البحور بلا اعتراف، أما من حقه يمضي بفلك يجدف في قصيدي باحترافي. كعبد أسود جرنا عليه، صفعنا وجهه دون اقتراف، أشار الناصحون علي حبا وقالوا لن ترشحه المصافي، وقالوا ذاك تلويث فكفي، وخافي من جنوح الفلك خافي. تولي عن غريب اللفظ توبي، ولا تلقي بفحم في الصحاف. فقلت ومن أتى بغريب لفظ، وما للشعر يحبو في ارتجافي. أيخشى من عباب الموج يعلو، لتلك علامة السبع العجاف. سأقترف المعاني من زماني، وأهدي للغد الآتي اقترافي، ولن أبقى على الأطلال أبكي، ولن أستل سيفا في الفيافي. مسابير الفضاء تجول سبحا، وجرس الشعر في الأوهام غافي. يراق الشعر في مدح وذم، وفخرا بالمراعي والخراف. أنا أحيا زمانا هب علما، فكيف أدس شعري في لحافي. حروفي للمجرات استباحت، وكالمقراب تدني كل خافي. وكم تقفو شعاع النور يلقي سلاما للبحيرة بانحرافي. وكم تختال بالكربون تحكي عجيبا به مست شغافي. دعوني أصبر الأغوار شعرا، لكل الكون تتسع القوافي.